لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة. الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارفع عليك من الصلاة بالقائم وبعد محمد أن إن يصلي على الحمد الذين لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، إن محل نظر الرحمن من الإنسان هو مكنون الجنان. إن محل نظر الرحمن من الإنسان هو مكنون الجنان، وما يصدر من القلب صلاحا وفسادا هو مثاقيل الميزان. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي؟ نار حامية. وإنما تزلف الجنان لكل تقي أواب لربه التواب، رجاع حفيظ لحدود الله ما استطاع. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، وادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. فذاك المبشر برؤية وجه الله الكريم. وإنما البشارة لمن وعى النذار باتباع الذكر وخشية الموت. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، فبشره بمغفرة وأجر كريم. ومن راقب العزيز العليم لقي الكريم بدعوة الخليل إبراهيم. لقي الكريم بدعوة الخليل إبراهيم عليه السلام، إذ قال: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قلب سليم سلم صاحبه من قدر الشهوات وسقم الشبهات. سلم صاحبه من قدر الشهوات وسقم الشبهات، وأحاط قلبه بحمى ربه. إذ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فرحم الله عبدا وقف نفسه ثم لامها ودرها ثم فطمها فألزمها كتاب الله، فكان له قائدا، وجلى صدى قلبه بتلاوة القرآن، وأناله بتفقد الأيتام وإطعام المساكين، وأناره بدوام ذكر الله عز وجل. ومن كان ذاكرا كان مذكورا، ومن كان مذكورا كان عند أهل السماء مألوفا، ومن وصال معروفا. قال الله عز وجل: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. أيها المؤمنون، ما من عبد إلا وله
الدنيا، وعينان في قلبه يبصر بهما أمر الآخرة. فإذا أراد الله بعبده خيرا فتح عينيه اللتين في قلبه فأبصر بهما وعد الله بالغيب فأمن الغيب بالغيب، وإذا أراد به غير ذلك تركه على ما فيه. قال الله عز وجل: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ وهل أقفالها إلا من إقفالها وقلوبها من واسع إقبالها على ربها؟ فأنى لقلوب شغلت بحب الدنيا عن الله عز وجل أن تجول في الملكوت ثم ترجع إلى أصحابها بغائب الفوائد وفائق العوائد. وكيف لقلب أن يخلو من حب الدنيا والعين إلى زينة أهلها ناظرة والأذن إلى سفوف أموالهم صاغية؟ فكان عاقلا من الحكمة التي لا تنقش إلا ببناء النور على ما يرضي القلب. وإن القلب إذا عقل من الحكمة غلب عليه الجهل حتى يميته، فيرعى صاحبه كالنعم، ينام من عينه ويأكل من بطنه ويضحك من أجل غيره، في النهار ساعي وفي الليل لاهي. ولقد ذرأنا لجهنم كثير من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. والغافلون هم الكاذبون الذين لا يصدق لهم قول ولا فعل ولا توجه إلى الله عز وجل. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين، فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون، فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب؟ أورثهم الكذب الختم على منافع الخير، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وأنى لقلب مختوم أن يبصر فإنها لا تعمى الأبصار وإنما تعمى القلوب التي في الصدور. ومن سيقت له أسباب الهداية وآياتها فلم يعقل جوزي بقسوة القلب. ويريكم آياته لعلكم تعقلون، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وصلاة وسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد ضرب لكم مثلا عظيما فيه بيان حالكم ونجاتكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضرب الله تعالى مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبتي الصراط سوران فيهما أبواب مفتحة وعلى الأبواب ستور مرخاة وعلى باب الصراط داع يقول: يا أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا ولا تعودوا، وداع يدعو من فوق الصراط. فإذا أراد الإنسان أن يفتح شيئا من تلك الأبواب قال: ويحك لا تفتحه فإنك إن تفتحه تلجه. فالصراط الإسلام والسوران حدود الله والأبواب المفتحة محارم الله تعالى، وذلك الداعي على رأس الصراط كتاب الله، والداعي من فوق الصراط واعظ الله في قلب كل مسلم. قال الله عز وجل: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. هذا وصلوا وسلموا عباد الله على خير خلق الله محمد بن عبد الله، فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الوجه الأنور والجميل الأزهر والقلب الأطهر محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وعدنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين
الصالحة الناصحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم ولي عهده وإخوانه وأعوانهم على الخير يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طهر قلوبنا وأعمالنا. اللهم طهر قلوبنا وأعمالنا. اللهم طهر قلوبنا وأعمالنا. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. استووا استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله يا الله لمن حمده.
حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله الله لمن السلام عليكم ورحمة الله